السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا متتبعي القناة، كنرحب بكم معايا مجددا في القناة في فيديو جديد. قبل ما نبدا معكم هذا الفيديو انا كنبغي نشكر الناس بزاف اللي انضموا للقناه. كنبغي نشكر الناس اللي كيخليو لي لي لايك واللي كيتفاعلوا معايا في القناه، فانا كنبغي نشكرهم من هذا المنبر. اليوم ان شاء الله غنهضر لكم على هاد كوكليسيدال، على هاد لي سيبوزيتوار اولا هاد القويلبات كيف ما كنقولوا. هذه هي الوقيته ديالهم كيف ما كنعرفوا. فدابا الفصل ديال الشتاء، اغلبيه الوليدات فهما كيكون عندهم هذاك الكل نازل، كتكون عندهم الكحبه، كتكون عندهم السخانه، كتكون عندهم يعني بزاف سواء الوليدات ولا الناس الكبار كلشي كيمرض في هذا الجو. نهضروا عليه شويه ونعرفوا الثمن ديالو، ونهضروا على طريقه الاستعمال، ونهضروا على يعني الوليدات اللي غاديين ياخذوه يعني على حساب كيف ما كنعرفوا على حساب البوا. فاول حاجه هاد كوكليسيدال الثمن ديالو كيدير 21 درهم ونص. ها هو الثمن ديالو كيدير 21 درهم ونص. فيه 12 ديال لي سيبو، يعني فيه 12 ديال القويلبات. فيه كوكليسيدال باراسيتامول 250، وفيه كوكليسيدال باراسيتامول 100 اللي هو ديال لي نوريسون. سافو دير ديال لو نوريسون يعني من الزياده حتى كيدير ديك 10 كيلو 12 كيلو. من موراه هذا كيتعطى من 15 كيلو والفوق. يعني الوليدات كيبقى على حساب البوا، واش غنعطيه هاد كوكليسيدال 250 ولا كوكليسيدال 100 على حساب البوا ديال الوليد من فوق من 15 كيلو. اذا كيف ما قلت لكم البنات فكيبقى على حساب البوا. فبالنسبه لهاد كوكليسيدال 250 فهو كيتعطى من 15 كيلو حتى ل 20 كيلو. اما بالنسبه للكوكليسيدال اللي هو 100 صافي دير كيتعطى من 5 كيلو حتى 8 كيلو، اولا من شهرين حتى ل 9 شهور. من بعد غنهضروا على كوكليسيدال نوريسون. دابا غنهضروا على كوكليسيدال هاد 250 اللي فيه 250 بحال هكا. الاغلبيه السيدات راه كيعرفوا غير باللون، كتقول لك كوكليسيدال عطيني الشيبي ولا الصفر عارفينه ديال الزياده، والشيبي عارفينه ديال من 9 شهور والفوق. فتبقى طريقه الاستعمال على حساب. اول حاجه فهذا كيتعطى بالنسبه للوليدات اللي عندهم لا غريب، كيف ما كتشوفوا ايتا غريبو، يعني اللي عنده لا غريب، اللي عنده السخانه، واللي عنده الكحبه. يعني اللي كيكحب الوليدات عنده عرفتوا دوك الكحبه اللي كتكون في هذه الوقيته، فهي كتكون خاويه واحد شويه حتى كتعمر كيوليو دوك الكرشه. الوليدات الصغار ما كيعرفوش يتنخموا، يعني ما كيعرفوش يخرجوها بحكم بانهم باقيين صغار. يقدر يهز لك التنخيمه وكيرجعها كيسرطها، يعني كتمشي ليه ديك الساعه كيعاود يرجعها. فهاد كوكليسيدال كيعاون باش كيخرج. طريقه الاستعمال يعني الا ما كانش عنده، يعني هذا كيبقى على حسب التريتمون اللي كيعطي الطبيب. اولا الا شريتي من لا فارماسي كتشوفي واش ديجا عندك معاه شي تريتمون اخر، مثلا عندك دوليبران. فالا كان عندك دوليبران حتى هذا راه فيه الباراسيتامول كيف ما كنشوفوا. ها هو حتى هو فيه باراسيتامول، غير هو فيه 250 ملغ ديال الباراسيتامول. يعني اللي بغيت نشرح لكم كتشوفي التريتمون اللي عندك، واش عندك معاه شي سيرو ديال الكحبه، واش عندك معاه شي حاجه اونتي بيريتيك اللي كتهبط السخانه بحال دوليبران، بحال سيتاميل، بحال بارونتال، يعني على حسب شنو عندك. واش عندك شي انتيبيوتيك معاه، يعني كيبقى الا كان عندك هذاك التريتمون كامل فكوكليسيدال كديري واحد من الليل، يعني كيبقى تريتمون واحد القويلب من الليل. ما كان عندك حتى شي حاجه، يعني ما كان عندك حتى شي دواء وعندك غير كوكليسيدال بوحدو، ففي هذه الحاله والوليد عندك بين 15 حتى ل 20 كيلو، ففي هذه الحاله غديري ليه واحد القويلب في الصباح وواحد القويلب في الليل. الخطا اللي كيديروا اغلبيه السيدات هما ملي كيديروا هذاك السيبوزيتوار اولا كيديروا هذاك القويلب في الصباح، كتخلي ولده يمشي يلعب ويمشي ينقز في الدار ويعني باقي صغير وكيبقى هكا كيضربوا البرد، كيكون بحال هكا شراجم محلولين كيضربهم البرد. دائما ملي نكونوا بغينا نديروا هاد لي سيبو، فملي تديري القويلب لولدك سخنيه، يعني خصو ينعس باش القويلب كيخدم ليه. وكذلك في الليل واحد الطريقه انا بحكم يعني واخا خدامه في لا فارماسي، واخا كنتبع الوليدات هاد كوكليسيدال، فواحد الطريقه دائما كنديرها، كناخذ واحد السيبو. هاد الطريقه دائما البنات كنديرها ملي كانوا وليداتي صغار. كناخذ مثلا واحد من غير هذاك التريتمون اللي غندير لهم، مثلا غندير لهم واحد في الصباح وواحد في الليل، هادو راه باينين، ولكن كناخذ واحد القويلب كناخذ منه واحد شويه
وكنسخنوا بين يديا، يعني بحال كندوبوا بين يديا، كنبقى نحك بحال هكا غير شويه ديال القويله، بغي شويه منه، كنبقى نحك بين يديا وكنكمد ليهم الصدر ديالهم به، يعني كنبقى ندهن ليهم الصدر ديالهم، كندهن وكندير لهم ثاني في الجناب ديالهم وفي الظهر ديالهم، وكنلبسهم مزيان وكنغطيهم. ما كتبقاش عندهم ديك الكحبه كثيره كتنقص، ونهار على نهار كنديرها لهم. ولكن هذه ديال الصدر ديال القويلب اللي كناخذ ما كنديروش لهم في الصباح، كنديروا لهم حتى الليل، يعني حتى كيدخلوا للفراش وغينعسوا عاد كنكمد ليهم. والله العظيم البنات لها تري افيكاس مخيره، كتسخن لهم الصدر ديالهم. كاينه هاد كوكليسيدال وكاينه كذلك هذيك تروفيغيس هي قويلبات، تروفيغيس كومبوزي قويلبات. دابا نوريها لكم من بعد. حتى هذيك كناخذ منها واحد شويه وكنسخنها بين يديا وكتعطي واحد النتيجه رائعه. المهم كوكليسيدال كيف ما قلت لكم فغادي نتبعوها واحد المده ديال تقريبا اسبوع. كنتي عندك شي حاجه ديال السخانه فانتي كتشوفي، لان هذه فيها 250 ديال الباراسيتامول، واكيد هذاك الدواء اللي غيكون اللي عندك ديال السخانه فتا هو غيكون فيه الباراسيتامول اولا غيكون فيه ليبوبروفين. خاصك تبقاي تخالفي، كان فيه ليبوبروفين غتخلي بين هذا وهذاك الدواء بحال بريفين الغونتي تخلي واحد 5 سوايع حتى 6 سوايع. لكن حتى هو فيه الباراسيتامول فغادا تفرقي، يعني هذا غتبقاي ديري واحد من الليل والدواء الاخر راه انت غادا تبقاي غادا فيه نيشان بالنهار. اذا البنات فهادو هما المعلومات اللي بغيت نعطيكم ديال كوكليسيدال. فهو بالنسبه للوليدات اللي عندهم لاتشو او اللي عندهم الكحبه خاويه او اللي عندهم الكحبه عامره، فتقدروا ديروا لهم هاد القويلبات كيف ما قلت لكم على حسب الحاله ديالهم وعلى حسب واش عندكم شي تريطمون معاهم ولا عندكم غير هذا بوحدو. لا كان بوحدو كيف ما قلت لكم غتبقاو ديروا 2 مرات في النهار، كان مع تريطمون فانتما غديروا وحيده من الليل وان شاء الله يوليو مزيانين. فالاغلبيه السيدات هاد البرد ما كيخطاهمش هاد كوكليسيدال. وبالنسبه بالنسبه لكل سيده ففي هذا الجو ضروري يكون عندها كوكليسيدال، ضروري يكون دوليبران على حساب السخانه او لا بارونتال او لا سيتاميل، ضروري يكون واحد السيرو ديال الكحبه بحال ميكسول بحال الاوموكسول بحال برونكاتيول. هادو اللي كيخدموا الكحبه خاويه والكحبه عامره، فيهم لومبروكسول وفيهم الكاربوسيستين. وكذلك ضروري تكون عندكم في هذه الوقيته ضروري يكون شي انتيبيوتيك ريزيرف، يعني الوقيته بعض الخطرات الوليدات كتبقى 3 جوغ والسخانه كتطلع وكتهبط. اين فوا السخانه كتطلع وكتهبط كنعرفوا بان راه كاين شي انفيكسيون سواء تكون ديال الودن او لي زونجين او الكحبه، يعني الصدر كيكون عامر. هذاك الشيء على السخانه ملي كتفوت واحد 48 ساعه وما كتهبطش وكنعطيوها الباراسيتامول وكنعطيوها ليبوبروفين وما كتهبطش لينا، فاكيد غير خصنا انتيبيوتيك، لان الوليدات كيف ما كتعرفوا ما كيقدروش يعني يتحملوا ديك السخانه تبقى تطلع وتهبط. فهاد الادويه ضروري تكون عندكم في كل بيت، كل سيده يكونوا عندها هاد لان بعض الخطرات كنطيحوا في الويكاند ما كيكونوش فارماسي دو غارد، كتكون بعيده عليك باش تمشي تاخدي يعني الدواء ديالك. من الاحسن حتى هاد الادويه اللي انا قلت لكم راهم رخاص، ولا بغيتو ندير لكم واحد يعني الادويه اللي خصها تكون في الدار ديالكم فخليهم ليا في لي كومونتير. كوكليسيدال كدير 21 درهم، دوليبران كدير 13 درهم، ميكسول كيدير 27 درهم. يعني انا قلت لكم الادويه اللي كتكون رخيصه شويه وكتكون تري افيكاس، يعني كتكون فعاله. هذا هو الفيديو اللي بغيت نشاركه معكم. لا كان اي سؤال خليوه لي في لي كومونتير. وثاني مره كنشكركم على التفاعل ديالكم وكنشكركم على يعني لي لايك اللي كتخليو ليا، وكذلك كنشكركم على لي كومونتير اللي كتخليو ليا في لي فيديو سيرتو ديال غيناتيول وديال ميكروجينون. فكنشكركم البنات بزاف، الله يخطيكم. دمتم في رعايه الله والى فيديو مقبل ان شاء الله.